بسم الله الرحمن الرحيم. هنكمل مع بعض سلسلة شرح مستندات جوجل بالعربي، جوجل دوكيومنتس بالعربي. في الفيديو ده هتكلم عن اللي هو الرؤوس والتسجيلات بتاعة الصفحة، اللي انت تضيف الهيدر والفوتر بتاع الصفحة، اللي هو بنشوفها احنا في الكتب مثلا أو في البي دي اف. فوق خالص في كل صفحة حاجة متكررة كده، في كل صفحة بتتكتب، أو حاجة متكررة دايما في آخر كل صفحة. فاللي في آخر الصفحة ده اسمه تذييل، واللي في أول الصفحة ده اسمه رأس الصفحة. فأنا عايز أضيف حاجة رأس بس، هعمل كده وأكتب اللي أنا عايزه. مثلا يعني المقالة دي أنا جايبها من على ويكيبيديا. برضه على فكرة أنا ممكن أعمل لها تنسيق زي ما أنا عايز. عايزها مثلا تبقى في الوسط، عايز أديها لون مختلف. بس المفروض إن أنا أنزل أول كل صفحة ألاقي الرأس بتاع الصفحة ده ثابت أهو، ما بيتغيرش معايا وبيتبع معايا عادي، مفيش مشكلة لو أنا هطبع المستند ده في الآخر. برضه بالنسبة لتسجيل الصفحة، ممكن إن أنا أعمل ديل لكل صفحة. ممكن الديل ده أخليه إن هو أرقام الصفحات مثلا، وده الاختيارات بتاعة أرقام الصفحات أخليه يظهر من أول صفحة. ممكن الصفحة الأولانية يبقى مثلا غلاف، فأنا مش عايزه يظهر من أول صفحة، فهعلم على دي، أشيل الصح من جنبها ويبتدي هو يرقم من تاني صفحة. عايز الترقيم هو بدءا من واحد، أو أنا عايز لو أنا مثلا جزء من المستند بادئ من 10، بادئ من 15، فعايز الترقيم يبتدي من رقم مختلف، فهكتب بدءا منين. أنا طبعا أنا عايزه يبتدي من واحد، وهكتب كده أوكي. طبعا لو أنا عايز ده، أفترض مثلا أنا عايزه يجي على الشمال، أنا حر، يجي على الشمال أهو. عايزه يبقى في الوسط، برضه أنا حر، مفيش أي مشكلة. التنسيق بتاعه نغيره برضه زي ما أنت عايز. ده عايز رأس الصفحة يبقى كام، مسافتها قد إيه، والتزييد بتاع الصفحة برضه والحجم بتاعه قد إيه. عايز تقلله، نقول لها مثلا افترض إن أنا عايز أخليه نص، عايز أخليه نص، هلاقي الحجم بتاعه بقى قد إيه من الصفحة. ماشي، أنا شايف إن الأوبشن وحش شوية، فنخليه زي ما كان. آه الرأس وذيل الصفحة دول مختلفين عن في حاجة اسمها الهامش. معلش أنا بدور عليها، هي موجودة فين؟ اللي هي الحاشية السفلية دي، الدراج أهي، والحاشية السفلية اللي هي الاختصار بتاعها كنترول وألت وإف. الحاشية السفلية ديت اللي بيتكتب فيها مثلا يعني المصادر. لو أنت عايز كل جزء أو جملة معينة عايز تعزو للمصدر بتاعها، يعني تقول المصدر بتاع الجملة دي منين، إن هي موجودة في المرجع الفلاني الفلاني أو في الكتاب الفلاني الفلاني، من المؤلف فلان الفلاني، ده النشر فلان الفلاني. فاللي هو ده اسمه حاشية الصفحة، ده اسمه بالإدراج أهو الحاشية السفلية. دي بقى اللي أنت بتكتب فيها. في وسط الفقرة بتاعتك مثلا هتحط مثلا مجموعة قصص ومقالات، قوس قزح مش عارف، مجموعة قصصية 7 قصص، كذا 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 صدرت عن كذا. هتدي هنا مثلا رقم واحد، وتيجي بين قوسين كده رقم واحد، وتيجي تحت تشرح بقى رقم واحد دي في الهامش اللي انت عايز تكتبه. عايز تكتب بقى مصدر الكلام دوت، عايز تضيف معلومة زيادة ملهاش علاقة بالكلام اللي انت كاتبه، يعني مش محتاجها ان انت تكتبها
في الكلام اللي فوق دوت بتكتبها تحت في الهامش، والهامش بتاع الصفحة ده غير الديل بتاع الصفحة. ده اللي أنا كنت عايز أقوله. الهامش عادة هيبقى كبير. أنت في كتب ساعات بتلاقي الهامش مثلا واخد نص الصفحة، ممكن الهامش يبقى واخد ربع الصفحة، حسب ما أنت عايز تكتب إيه في الهامش. فالهامش حاجة والزيل بتاع الصفحة حاجة تانية. أنا كده خلصت راس الصفحة وديل الصفحة والهامش. إن شاء الله نتقابل في الفيديو الجاي.